اخباركم؟ صافا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ الوالد الخوت الصحابات كلشي مزيان الحمد لله. داكشي اللي بينا يكون كلشي مزيان وكلشي ترونكيل. المهم صراحه انا فقت قبايله وصافي درت الميناج، راكم عارفين الميناج وداكشي وداكشو صافي. وقررت انني اليوم نخرج ان شاء الله. البارح ما خرجت ولكن اليوم ان شاء الله قررت انني نخرج. وعاد دابا مع التسعود ولا كلشي خصو يدخل بحال مع التسعود، يعني كيخصك تخرج قبل، كيخصك تخرج مع ديك 3 ولا مع 4. يلا دوز واحد 6 سوايع حتى 5 سوايع على برا، شويه تفوق شويه تريسبيري شويه ضربك شويه د الهواء. المهم انا اليوم كما قلت لكم قررت انني غادي نخرج ان شاء الله. ولكن قبل خصني ندير شي حاجه لوجهي لحقاش فريمون كنحس بلابو ديالي مخنوقه. وعاد صافي لونطو ما درت لا ماسك لا سكراب لا حتى شي حاجه. راكم عارفين فاش تنكونوا في دارنا زعما في ديورنا كيكون كلشي عندنا، كنكون هذاك كاع داكشي ديال لي ماسك اللي كنستعملو كيكونوا عندنا في الدار. اما فاش كتسافر لا، انت وزهرك شنو غادي تلقى في الدار، سورتو فاش كتسافر عند اختك وما هي مغيي ما هي حتى شي حاجه، يعني ما تلقاش شحال من حاجه. المهم غادي نوض نقلب شنو كاين في ديك الكوزينه. اولا غادي نحاول انني ندير بدا سكراب لوجهي ان شاء الله، شويه الجلد الميت وداكشي كامل خصو يتحيد شويه باش تصدق لينا الميك اب زوين. المهم هانتوما معايا نشوف شنو كاين. غادي نتشارك معكم شنو غادي ندير، يا سكراب اولا غادي ان شاء الله غادي ندير ماسك. المهم على حساب شنو غادي نلقى في الكوزينه. هانتوما معايا. كاين شي حد هنا كاين زبط ديال الدراري الصغار. سكتوا ولادكم تيفوتوا. من حسن حظي انني لقيت المهم هذا سكراب اصلا صراحه معروف. هذا السكراب هذا معروف وتقريبا لا بليبار البنات كيستعملوا هذا. لقيت عسيله. من حسن الحظ ديالي انني لقيت عسيله حره وسكر وقهوه صافي. عندي حقه الحامض نعصرو شويه د الحامض. يلا غربي صافي شويه د الحامض صافي. هادشي كامل غادي نمونجيو وابخي غنديرو في الوجه نتاعنا. يس المهم انا في الطريقه ديال السكراب ديالي صراحه كنخليه سيرتو هذا السكراب هذا كنخليه شي شويه في لابو ديالي حتى واش كتشرب شي شويه داك القهوه وداكشي كامل. عاد كنبدا هكا بحركات دائريه شي شويه. عاد كنبدا شويه كنماسي فيه. المهم ضروري انا طريقتي هذه ما عرفتش الطريقه زعما صحيحه ولا لا، ولكن المهم انا الطريقه ديالي هي هذه. هكا داكشي اللي كندير كنخليه شي شويه. كندير سكراب على وجهي كنخليه شي شويه بالمرابو ديالي يشرب داك العسيله وداك القهوه وشويه السكر وداكشي. عاد كنبدا نحك بحركات دائريه. المهم غنكمل هادشي ونطبقو على وجهي ابخي ان شاء الله. من بعد ما غادي نغسل وجهي ان شاء الله. فاش نغسل وجهي نرجع باش نبدا نلبس او نبدا نوجد راسي باش نخرج. غادي نديكم معايا ان شاء الله. المهم جو بونس هذا غادي يكون ان شاء الله هذا الفيديو غادي يكون فلوق شويه. غادي ما عرفتش فين غادي نهبط بالضبط كيف ما قلت لكم من قبل انا راني في طنجه. المهم غنمشي فين مشيت غادي نصور لكم شي بعض اللقطات. باي باي. علما باي باي. تبقاو معايا غير كملوا راه الفيديو. فوالا المهم بعد ما ساليت درت الماسك ساليت الميك اب دابا حيدوا الوليد باش يبان لكم الجمال. نشوف لكم الجمال وداك الشيء زعما. المهم اش رايكم بالميك اب؟ صراحه انا ديما غير الغوجاليف هو اللي كنركز عليه يكون شي شويه باين. ما تلفون دايشون داكشي صراحه ما كنقويش. المهم نوريكم اللبسه كامله، نوريكم لبستي كامله الموطارد وداكشي. المهم هاد اللبسه كتجي بحال هكا. المهم قلت لكم هاد اللبسه كتجي بحال هكا شي شويه هابطه. المهم انا صراحه الفيزا ديال الباس كيكون بحال هكا كيبين الوجه.
وكنفضل انني ما ندير مع السلسلات حتى باش كيبان الديكور ديال البيسه. اي فوالا، هذه هي البيسه كامله. لبست معاها السريره في الكحل كتجي بحال هكا. المهم شي شويه طويله من اللور هكذا. ايش رايكم؟ حيدوا الجينات لكن ندير الزين ما شاء الله الزين. المهم دابا غادي نخرج ان شاء الله حقا. انا هذا صباغه في يدي عاد غادي نصبغ. المهم فاش غادي نخرج على برا ان شاء الله غادي نصور لكم شي حاجه. اوكي خليكم في الفيديو كامل، حاولوا تكملوا كامل ما تعكزوش. see you later. هاد الكافي غادي تلقاوها. المهم الناس ديال طونجي هاد الكافي كاينه جهه المريسه اولا اي واحد غادي يمشي لطونجي. فريمون زوينه بزاف وكتطلع على البحر يا سلام فنه، وحتى الجو فيها غزال. وهنا كنت مشيت باش غادي نتغدى. اول مره كناكل عند هاد الناس ديال تاكوس فريمون ليد واعر. واللي عجبني بزاف هو انهم عندهم بزاف ديال لي شوا، يعني عندك فين تختار، ما كتبقاش منحصر غير في تاكوس بولي ولا تاكوس فيوند هادشي.